بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المختال في ثوب الأمال والمباهي بطراز في الحلال والمجاري في ميادين الخلا قد دنت منك مرارات الأجل. أنت في تيه العمى تبغي المنى والمنايا كشرتنا بل وجل. أنت في لهو وجهو تجتني من ثمار موبقات من أكل. كم ترجي في حياة ما صفات والقضاء في جفنها مد التوال. كم تميل أو تميد مطرفا في رداء من شباب مقتبل. كم تبيت في مناغات الدماء والمنادي بالصباح قد نزل. كم تحل أو تجن بالصباح واستنار الرأس شيبا واشتعل. لا تلمني أو فلمني إنما قلت ما قلت وبي أمر جلل. كيف ينجو من نشات الهوى والمعاصي شب فيها واقتهل. لم يفق عن شكره يوما ولم يحفظ الأعضاء عن وسم الزلل. قلبه كالليل داج إذ سجى صار نور العرف منه وارتحل. واللسان في اغتياب ترتعي ولحوم الناس حلواء العسل. واللسان في اغتياب ترتعي ولحوم الناس حلواء العسل.